جمعه واحمد السيد والناس اللي بتاكل النجيله من عينيها تاكلها، ما كانوش احسن حاجه في الكوره لكن هم كده الرجاله بتاعتهم. انا عايز ده، الرجوله فيهم، انا عايز ده. انا مش عايز كل شويه حد يجي يكلمني اصل انا عايز اجدد، اصل انا عايز امدد، اصل انا عايز تساوي، اصل ده اللي بيطلع وفي الاخر يقول لك حق ايه كسر حقك. انت عايز ايه؟ انت في الاول والاخر في عقود موجوده، اللي يمشي يمشي واللي يقعد يقعد واللي يروح يروح لكن حرقه الدم ان انت تبقى فيها كل 3 ايام دي 4 ايام بالشكل ده، لا. هنجيب صحه منين؟